انا 200 درهم. راني وليت نحشم نخرج من البزطام. الحاجة اللي قصتيها بيديك كتحرقك. كلشي ولا غالي، يا ربي السلامه. السوق كانت كتمشي ليه غير بنتي 100 درهم وكتجيب القفا عامرة خضرة و dessert ويشيط الخير. اما دابا كنمشي انا كنجيب غير تفيتفات ما يكملوش ليك السمانه. عندنا جوج بحوره وكنشرو السردين ب 40 درهم، واوروبا كياكلوا الخيرات ديالنا رخص منا. شوفوا، الشعب هو الاول عاد البراني. الدرويش مسكين ما بقاش كياكل اللحم ملي ولا الكيلو ب 150 درهم. الله يحسن العوان وصافي. وعرفتي يشوفك المقدم شاريه، مشى لك الدعم ولد عمي. كتزيدوا في السكر والدقيق والزيت وزيدوا في ال salaire حتى هو. كما كيقول المثال، زيد الماء زيد الدقيق. راه ال salaire يلاه غيكفي الكرا والضو والماء. العواشر هادو كلشي باغي يكسي ولادو، ولكن انا السروال هو الاخر ما بقيت نقد نشريه. الناس دابا كيحطوا الماندا كلها باش يكسيو وليداتهم. ايوا يا سيدي، قال لك الخروف غادي يغلى حيت الحرب في ايران. ياك طاحت الشتاء الحمد لله والربيع موجود، الدنيا كلها ولات خضراء، يعني غادي ينقص عليكم العلف. نتوما ما كنفهم فيكم والو. العام الفايت قلتو كاين الجفاف غادي تغلى الكسيبه، هاد العام الشتاء موجودة قلتو كاينه الحرب. اش جاب شي لشي؟ ايلا عجبك الفيديو دير j'aime واشترك في القناة باش يوصلك الجديد ديالنا وتشجعونا اكثر، وخلي لينا راي ديالك في التعليق. السلام عليكم.